C'est bon، la facture خالصة ودرتها بلا ما تحركت منه. دوك الوقت اللي ربحته وما نستعملو حاجة اخرى. مرتي ملي ولات تقدر تبدل ال forfait على حسب واش ما حتى الهضرة ولات ما تصحناش معاها، وحتى باش تشارجي ولات ديرها وحدها ب iFlexi. مع Djezzy App نقدر نشوف في الحين واش كونسوميت هضره وانترنت، وهذا بالتفصيل. وانا بالكريدي تاعي نقدر نلعب كاع les jeux في التليفون، وانا نقدر نسمع la musique تاعي en mode premium. تيليشارجيو Djezzy App وتدخلوا في عالم جديد وين كلش ساهل. Djezzy معاها تقدر.